يابا السلام عليكم. وعليكم السلام. شيء اكيد المتحدث مكبسل ابن بغداد. اليوم راح نشاهد شيء بين الاساطير الاثنين، ابو درع ابن النجف المعتزل، وصعب المسيح اللي هو جوجو بن بغداد. حبوا جوجو، راضي بيه مكبسل انا حكمك؟ راضي حبي. okay حبي، حبوا ابو درع، راضي بيه؟ روح بزودك حكم صديق كذي بدون اي سؤال. بعد روحي تمام. يا بعد امر القانون، شدة تفتح باثنين تنقفل باثنين، جوكر جواكر نقطة، تتلعثم بالمفردة نقطة، تغير مفردة نقطة، فلاتر مجلدات وستوريات من عرسات اليوتيوب مدري شني نقطة، تغلط على حكم خضوع، الشدة الك وتنزل من الاتصال، احسب لك 10 ثواني ما تشد نقطة. بعد عندكم اي اضافة على القانون؟ بس الدليل بس الدليل دقيقتين. الدليل دقيقتين ويوتيوب. وبعد عندكم شيء؟ بس صح. عندك شيء حب جوجو بعد؟ لا حبي. okay bye bye. حلو هاي حبي جوجو صعب المسيح نزلت عليك النقطة الأولى، راضي يا حبي؟ راضي حبي. حبي جوجو نزلت عليك النقطة الثانية، راضي يا حبيبي؟ ايه حبي طرح. تمام حبة كفو. يا بعد عمر الشيء اكيد الصاعد على المايك مكبسل بن بغداد اسطورة الربط، شاهد نشد بين الابطال الاثنين جوجو بن بغداد اللي هو صعب المسيح جوجو، وابو درع المعتزل بن النجف. تمتم خضوع الولد جوجو على يد ابو درع، 3 ملص من الركبة. وشود نار ولد ذيب العمارة حبيبي تشهد؟ حبيبي شاهد خضوع حق الله. تمام حبيبي. حبيب ابو درع بن النجف عندك شيء تقوله؟ يقول له يابا علي قلبي الزعطوط اذا تقمز امك تنيك على عيون اخوي مكبسل بن بغداد وذيب العمارة. يا بعد قلبي اقطع.